بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باقي نفسك على آثارهم لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سيدا جرذا ما ثبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا أوى الفتيات للكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وضربنا على آذانهم بالكهف سنين عددا ثم بعثنا لنعلم أي الحزن بينهم آثار ما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم فزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم قاموا وقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذ من دونه إلها قالوا لولا يأتون عليهم بسلطان بين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتم ما يعبدون إلا الله وأفوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منهم ذلك من آيات الله من يهد الله والمهدي ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم ركود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وقلبهم باسط ذراعي بالمسجد لو اطلعت عليهم وليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم يتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشركن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم بملة ولهم تفلحوا إذا أبدا وكذلك آثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم قالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم وقال الذين غلبوا على أمر لنتخذن عليه مسجدا سيكونون ثلاثة رابعهم قلبهم ويكون خمسة سادسهم قلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة ثامنهم قلبهم قل ربي أعلم بيدهم وما يعلم إلا قليل ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا يستفد منهم بهم من أحدا ولا يقول لك إني فاعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا وله غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه ولي ولا يشرك به في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من الكتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا يمدد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون أن يضحكوا ولا تعدوا إنك وأنهم تزيدون من أرض الحياة الدنيا ولا من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا فردا وقل الحق من ربهم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم رادقها ومن يستغيثوا يغاثوا في الماء كالمهل يشرب بالوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا من الصالحات نار أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات تجري من تحتها الأنهار قل يحلون فيها من أسابر من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وخففناهما بنخل وجعلنا بينهما ذرا وكلتا الجنتين آتوا كلهم ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه يحابره أنا أكثر منك ولا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه ما قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلا ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه يحابره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم نطفة ثم سواك رجلا لكنه الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ولو قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا
فعسى ربي أن يؤتيني بخيرا من الجنة ويرسل عليها حسبانا من السماء وتصبح فإذا انزلقا أو يذبح ماؤها غورا فلا يستطيع له طلبا ويتبع ثمره وأسماء يكلم كفيه على ما ألف فيها وهي خافية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن لهم فئة ينصرون من دون الله ما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق وخير ثوابا وخير عقبا وذل مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح فيه هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات غير خير عند ربك ثوابه خير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض باردة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا قال قد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل أنتم لم نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما على هذا الكتاب لا يغادر صغيرا ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم واسجدوا إلا إبليس مكان من الجن فسقط عن أمر ربه أفتتخذونه أو ذريته أولياء من دونه لهم من دودهم بئس وللظالمين بدلا ما أشهدتم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم ما كنتم متخذ المضلين أخددا ويوم يقولون نادوا شركائي الذين زعمتم ودعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار وظنوا أنهم مواقعون ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيئا جدلا وما منع الناس أو يؤمنوا إلا جاءهم الهدى ويستغفرون ربهم إلا تأتيهم سنة الأولين ويأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين وما يجادل الذين كفروا بالباطل يدخلهم بالأكم ويتخذوا آياتهم وما أنذروا هدوا ومن ذكر بآيات ربي فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا في آذان أخرى وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور الرحمة أو يؤاخذكم بما كذبوا لا عجل لهم العذاب ولهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا ولما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سرابا ما لما جاء قال لفتاه إن آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا قال أرأيت إذ أوحينا إلى الظهر فإني نسيت الأود وما أنسانيه إلا الشيطان إلا أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي قال تدى على آثار ما قصى فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك إلا أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وقد تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله ما صابرا ولا أسألك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أوجد لك منه ذكرا فانطلق حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرفتها لتغرق في أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري أسرا فانطلق حتى إذا لقيا غلاما وقتله قال أقتلنا نفسا زكية بغير نفس لقد شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعمها أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يراد أن ينقض فقاموا قال لو شئت لاتخذت علي أجرا علي صبرا
قال هذا فراق بيني وبينك فسأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكان لمساكين يعملون بالبحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبا مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك فما فعلته عن أمري ذلك تأويل ولم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين سأتلو عليكم ذكرا إنا كنا له في الأرض وآتينا من كل شيء سببا فأتبع حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب من في عين حمية ووجد انتهى قومه قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن نتخذ فيه حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربي فسوف يعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع إذا بلغ مطلع الشمس وجد له على قوم لم نجعل لهم من دونهما سترا كذلك وقد أحدنا بما لديه خبرا ثم أتبع إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض وهل نجعل لك خرجا من أن نجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني في ربي خير فآينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الأديد حتى إذا صاب بين الصدفين قال انفخ حتى إذا جعلوا نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا وما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي حقا جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج ببعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وأردنا بين جهنم يومئذ الكافرين غردا الذين كانت أعينهم بغطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا يتخذوا عبادي من دوني أولياء إن أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه حبطت أعمالهم ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاءهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فكانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها عولا ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي لجئنا بمثل مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل أمرا صالحا ولا يشرك بعباده ربه أحدا